ازيكم عاملين ايه؟ الفيديو بتاع النهارده لكل عشاق المكرونه. هنعمل مع بعض مكرونه بشاميل جوسي وجميله جدا. بس قبل ما نبتدي الفيديو، انا اسمي سمر. ما تنسوش الاشتراك في القناه ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نصلي على النبي عليه الصلاه والسلام ونبدا مع بعض. حطيت هنا طاسه على النار ونزلت فيها بمعلقه من السمنه. ممكن تقدري تحطي زبده او زيت. هستنى لما السمنه تسيح وهنزل عليها ببصلتين مفرومين فرم ناعم خالص. وهستنى البصل ده لما يدبل، هياخد معايا بالظبط حوالي 3 دقايق، وبعدين هيبقى باللون اللي انتوا شايفينه ده. مش هستناه لحد ما يتحمر. بعد كده هنزل عليه بصدر فرخة مفروم فرم ناعم خالص. هقلبه كده تقلبتين مع بعض. شايفينه انا بقلبه كل شوية عشان بس الدجاج يتفكك من بعضه، عشان ما يبقاش كتلة واحدة. بعد كده بعد دقيقتين 3 هيبقى باللون اللي انتوا شايفينه ده. هنزل عليه بقى بالتوابل. هحط عليه معلقة ممسوحة من الفلفل الأسمر، ومعلقة ممسوحة من الملح بالمعلقة الصغيرة طبعا، ونص معلقة من الحبهان مطحون، ونص معلقة من جوز الطيب. هقلبهم كلهم مع بعض كده تقليبة. وهستنى لما المية اللي في الفراخ تنشف خالص. انا ما حطيتش عليها مية، بس هي الفراخ اصلا بتنزل مية من نفسها. هستنى لما المية تنشف خالص. هتاخد حوالي 10 دقايق على النار لحد ما تتعصج، وهتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هشيلها وهبدأ بعد كده بقى اسلق المكرونة. هحط حلة على النار وهنزل فيها بلتر من المية. وممكن تحطي مية مغلية على طول. هستنى بقى لما المية تغلي، وبعد كده بقى هنزل عليها بمعلقتين من الزيت. شايفين هي غليت اهي. هنزل بقى معلقتين من الزيت، وبعد كده هنزل بنص كيلو من المكرونة. وطبعا كانت المفاجأة عندي هنا ان الحلة اتكسرت على النار. هتشوفوها من تحت كده، انا حاطه عليها اسهم سودا عشان تشوفوها. دلوقتي الحلة خلاص كده طقت، فانا اضطريت ان انا احطها في حلة تانية. حطيت بقى نقلتها في حلة تانية خالص. وحطيت هنا نص معلقة من الملح ومكعب من مرقة الدجاج. وهقلبهم تقليبة كده وهسيبها على النار 10 دقايق لحد ما المكرونة تبقى نص سوا. انا مش هستنى المكرونة لما تستوي على الاخر. المكرونة بتاعت البشاميل بتبقى نص سوا. بعد كده بقى هنزلها وهصفيها. بعد ما اصفيها هبدأ بقى اعمل البشاميل. هحط معلقتين من السمنة وهستناها لما تسيح. بعد ما السمنة تسيح هنزل عليها بأربع معالق من الدقيق. هقرب الكاميرا عشان خاطر تشوفوها كويس. هنزل بقى بأربع معالق من الدقيق وهحمرهم نص تحميرة. برضو مش هخلي الدقيق يتحمر على الآخر عشان خاطر البشاميل ما يبقاش غامق معايا، عشان البشاميل يبقى فاتح كده. هحمرهم بقى كده نص تحميرة، وبعد كده هنزل عليهم بحليب سخن. تقدري تحطي عادي حليب ساقع وتقلبيهم كلهم على البارد، بس الافضل ان انت تحطي حليب سخن عشان ما يعملش معاكي تكتلات. هنزل كده بقى بالحليب. هقلب وانا بنزل كده بالحليب عشان ما يعملش تكتلات خالص. هنزل باللتر كامل. وللامانه التليفون عندي سخن خالص والكاميرا فصلت، فانا كنت حطيت نص كوبايه من الميه. بس دي امانه يعني لازم اقول. حطيت مكعب من مرقة الدجاج ونص معلقة من الملح، بس نص معلقة ممسوحة. وحطيت فلفل أسمر برضو نص معلقة. وقلبت كده وهستنى لحد ما البشاميل يغلي خالص معايا. لازم البشاميل يغلي عشان ما يبقاش الدقيق لسه ما استواش. شايفين القوام البشاميل عامل ازاي؟ هو ده القوام المطلوب، يكون خفيف ما يكونش تقيل. بعد كده هجيب الصينية اللي انا هحطها في الفرن، هدهنها كده دهنة بسيطة بالسمنة من كل الجوانب ومن تحت. وهنزل عليها بقى بعد كده بنص المكرونة اللي انا سلقتها. بعد ما نزلت كده بنص المكرونة زي ما انتوا شايفين، هسويها وهحط سوري، هحط عليها البشاميل وهقلبها. هقلب كده تقلبتين،
وبعد كده هنزل بقى بالفراخ اللي انا عصقتها. انا بحب البشاميل بصراحه يكون زياده كده، فانا بحط كتير من تحت في المكرونه، من تحت ومن فوق. سويتها كده زي ما انتوا شايفين، وبعد كده بقى هنزل عليها بالفراخ اللي انا عصقتها. بعد كده بقى بعد ما اسويها هنزل بالنص التاني من المكرونه. حطيت كده نص المكرونه، هسويها كده بالمعلقه، وبعد كده هنزل بباقي البشاميل من فوق. بعد ما سويت كده البشاميل، في خطوة هنا ان هعملها اللي هي بتاعة البيض، ممكن تقدري تستغني عنها لو انت ما بتحبيش البيض خالص. جبت بيضة وحطيت عليها رشة من فلفل الاسمر، وبعد كده دهنت بيها الوش بتاع المكرونة. تقدري تستغني عنها خالص لان احنا لسه هنحط جبن. بعد ما دهنتها حطيت جبنة شيدر من فوق، وهحط برضو شوية من الجبنة الموتزاريلا. وبعد كده هدخلها الفرن على درجة حرارة 240 تلت ساعة بالظبط، وهكون مشغلة الشواية برضو في نفس الوقت. يعني النار هتبقى شغالة من فوق ومن تحت تلت ساعة بس. شايفينها هي اصلا هي قبل ما تدخل الفرن جميلة، بعد بقى ما تطلع من الفرن شايفين الجمال عاملة ازاي. بجد كان طعمها تحفة وجميلة جدا. بصوا بقى اوريها لكم بقى وانا بشيل منها كده بالشوكة قد ايه هي جوسي وجميلة. بصوا كانت عاملة ازاي، بجد كان طعمها تحفة. بصوا البشاميل بقى بينقط منها كده وجميلة، ما كانش البشاميل بقى ماسك، وبجد كانت تحفة قوي. طبعا انا ما استحملتش واكلتها وهي سخنة كده، اكلناها وخلصناها وكنا سايبين بس منها قطعة واحدة للتصوير. فانا هوريكم القطعة اللي احنا كنا سايبينها دي بعد ساعتين 3 كانت عاملة ازاي. دي بعد ما بردت كده بعد ساعتين 3 سبتها بس للتصوير. واعملوها وجربوا البشاميل يكون خفيف وبالهنا والشفا. واشوفكم الفيديو الجاي على خير ان شاء الله، واتمنى ان الفيديو ده يكون عجبكم.